بدك تعرفي عليهم كلهم. ما انت شيخهم يا ابو يوسف. الله يسعدك. انت شيخهم، الشبل هذا الشبل. الله يسعدك. انا خليني ارجع من هنا ابلش. هذول عشان ناخذهم معنا هنا. انا عشان في عمان اتذكركم بالواحد. اهلين. الله يسعدك، صحة وهنا، صحة وهنا. الله يمسيكم بالخير. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. هلا سلامات. خلي خلي برجع لك، برجع لك عشان الفيديو شغال. يا هلا، الله يخليكم، الله يخليكم. خليني اخذ من هناك، خليني اخذ من هناك هلا. ايوه. اقعد يا فيصل. بدي اخذ من هون انا الصورة هاي. هذا عشان نتذكركم في عمان، عشان نحط الصور نشوف اهلنا وجماعتنا في عمان. منين؟ ابونا الله يسعدك ابونا. الله يسعدك ابونا. هذا الفيديو بضل عندي في عمان عشان نضل نتذكر انه احنا في عندنا هون اهل. الله يمسيكم بالخير. اهلا وسهلا شبايني. اهلين اخ مبروك. الله يبارك فيك يا حبيبي. يا تشيلي. مبروك مبروك. الله يبارك فيك. مبروك. اسحاق كان عندي في عمان. اهلين اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيكم. اهلا وسهلا فيكم. يلا مين هلا هاي الحلوة؟ وين الأمورة هاي؟ جوا جنى. يا جماعة انت وين؟ انا بروح بتهرب عن الكاميرا. ما انت انت مضيف، انت راس القوم يا جماعة. وانا اخر شيء بحط صورتي انا معاهم. عشان اكون لا خلاص صورت معكم انا.